صلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. Kära bröder och systrar, mitt namn är يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق باید پیامبری بود که از طرف خدا به اسلام روی دوست داشتن قرار گرفته بود. Men han dog som alla andra profeter som är profet, vår kära profet Muhammed sallallahu alaihi wa sallam.